السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc vidéo خفيف للطلبة اللي باغيين يديرو en-tête simple. En-tête simple، كاين اللي قالوا لي كيفاش نديرو l'en-tête اللي كيما درت انا في الموديل اللي درتوه الفيديو اللي فات. Bon، au lieu باش يديرو insertion وينسيريو les en-têtes هادو، كاين اللي ما عجبوهش، كاين اللي ما باليش انا ما المهم. Bon، دير double clic، تروح insertion، انسيريو شغل tableau. Tableau فيه ligne وحده و deux colonnes مقسوم على زوج. Donc انا واش درت؟ هذه صغرت فيها شويه à gauche puisque راح نكتب فيها هذه. واش نكتبو فيها؟ نكتبو فيها la partie، soit partie bibliographique ولا نكتب فيها partie pratique. Donc par exemple نكتب partie français، partie bibliographique، partie bibliographique كيما راهي هكذا. ومنا كي ديروا ال curseur هنا قلبوها à droite باه يجي منا، باه يكتب لكم directement منا. نكتب هنا par exemple chapitre 1 romain، exemple généralités كيما درنا من قبل، généralités sur la vitamine D. Généralité sur la vitamine D. Voilà. Bon, هنا قلنا 12 Times. Voilà هكذا. من بعد واش ديرو نتوما باش تنحيو الخطوط هادو؟ هذه تقدروا تزيدوا تقدموا فيها شويه، والله l'essentiel. شوفوا هذه تبان لي هكذا مليحه. Bon، ديروا واش ديروا باش تنحيو نتوما، نحيو هادو الكادر هذا، نحيوه، كليكيو هنايا وديروا no border هنا هكذاكم، نحيتو les bordures. ومن بعد قلبوا لتحتاني برك، خليو لتحتاني. ها هذا تخرج لكم en-tête باهيه باهيه و simple ما شاء الله. من بعد انت مش à chaque fois كي ديروا section جديده à chaque fois تقعد تعاود تكتبها، لا، بعد ديروا copier coller برك. نفرضوا مثلا كريتو section جديده. Bon، راح نحي la liaison ما بين هادي هنايا في l'en-tête وال pied باش تولي لي section جديده. نفرضوا باللي la section تاعك هادي deux ما فيهاش en-tête، donc انت l'en-tête هادي تعاود برك تهزها copier coller، تكليكي هنا دير copier وتعاود تجي هنا وتكولي. نفرضوا بلي هادي l'en-tête تاع chapitre 2، donc تزيد هنايا 2، chapitre 2. وقال مثلا هنا مانيش عارف ال chapitre 2 كيف راك مسميه انت، قال مثلا هذا هو chapitre 2 تاعك. Donc يولي عندك l'en-tête هنا هكذا chapitre généralités وهنا vitamine D. هذا مكان، هذه هي l'astuce.